السلام عليكم يا معشر الاساتذه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا عاوتاني في فيديو واحد اخر. اليوم ان شاء الله غادي نشوف كيفاش نعمر كي جورنال ديالي. الوغ هنايا هذا كي جورنال ديال كتستعملوا في البريفي والبوبليك، ولكن انا معمره على حساب بريفي، يعني البوبليك الطريقه ديالهم تختلف على حسب هما تيكونوا شادين بزاف ديال لي ماتيغ بحال دابا عربيه فرونسي رياضيات، ماشي فحالنا حنايا عندنا كله والماده ديالو. الوغ هانتوما هنايا كاين عندي هذا، وانا نوريهم لكم حتى من الداخل. وكاين اللي تيخدم بهذا، كل واحد ومو بحال كل واحد باش كيبغي يحكم فاش كيرتاح. انا شخصيا تيعجبني هذا، وفيه فاش كنرتاح في الخدمه. انا نوريهم لكم من الداخل. فوالا هكا داير من الداخل. عندنا لا دات، عندنا سيمين بيداغوجيك نيميرو، وعندنا الكور الجروب، وهنايا عندنا لوغير الوقت، ماتيير، لوبجي ايتاب ميثودولوجيك ولا سيونس، وفيش نيميرو. هنايا لا ريكرياسيون. خلاص في لوغير تنكتبوا التوقيت ديالنا على حسب التوقيت اللي تيكون عندك، الماتيير حتى هي، و لوبجي اللي كتخدمي في هذيك لا ماتيير. الوغ نضربوا طليله عاوتاني على الاخر من الداخل كيفاش داير. شوفوا هنايا هذا زيد عليه هنايا في لونطيت، هذا فيه نيميرو د لا سيونس حساب في الاخر عندنا ما كاينش. هنايا عندنا سيمين بيداغوجيك حتى هي عندنا، زيد عليه في لو تيم. هادشي فين زايد. خلاص لوغير ديسيبلين فحال الاخر، لو كونتوني اي فورم دو طرافاي، و فيش نيميرو اش. كيفاش نعمر كي جورنال ديالي؟ بالنسبه للاول فاش كنكونوا عند دخلنا تيكونوا عندنا ليفالياسيون دياغنوستيك. تندير التوقيت ديالي، لا ديسيبلين عندي فاش غادي ندير هاد ليفالياسيون دياغنوستيك. هنا كنكتب ايفالياسيون دياغنوستيك. هنا باغ اكزومبل كان درتو في ليكسبريسيون اورال، شنو درت فيه في داك ليكسبريسيون اورال تنكتبها. درت في لا ليكتور حتى هي شنو درت. لا كان عندي في لي كور دو لونغ بحال دابا نهار الاثنين في الغرامير درتو في الغرامير تنكتب فاش اين الدروس فاش درت ولا دوك لي زيكزارسيس اللي درت. وتنمشيو فحال هكا حتى كنكملوا لا سيمين ديالنا ديال ليفالياسيون دياغنوستيك. من بعد كتجينا السيمانه ديال السوتيان، وكنبدا ندير لا ميم شوز. السوتيان فاش درت هذاك لو سوتيان اين ديسيبلين، وتنكتب شنو هما لي كور فاش درت هذاك لو سوتيان. من بعد تنبداو الدروس ديالنا. كيفاش كنعمر كي جورنال ديالي؟ فاش كنبدا الدروس غنوريكم واحد ليكزامبل اللي كنت كنديرو انا وغنتقاسموا معكم. وبيان سور اللي عنده شي اضافه يقولها لي في الكومونتير، اللي زايد شي حاجه ولا ناقص شي حاجه عليا، باش هكا نستافدوا كاملين من بعضياتنا. هانتوما الوغ هنايا كانوا عندي جوج ديال لي نيفو، كان عندي سي بي و سي 1. لا دات، سيمين بيداغوجيك نيميرو، الكور انا كنت هنايا كندير باش نفرق بين سي بي و سي 1، كنت كندير هنايا سي 1 و تندير هنايا سي بي. كان عندي جروب واحد. الوغ بالنسبه للوغير الوقت بحال دابا ماتيير، هنايا كنت كنقري ليكسبريسيون اورال الصباح، كنت كنقري اكسبريسيون اورال لا ليكتور ولا كونجوغازون. المات خلاص كتقريه الاستاذه ديالو. بالنسبه للوغير منين كنت تنبدا مع 9:15. الوغ من 9:15 ل 10 عندي 45 دقيقه كنت كنقري فيها ليكسبريسيون اورال، وتنكتب شنو عندي raconter des aventures étranges. Alors هذه كانت عندي la première séance présentation du dialogue, la séance numéro 1. و فيش نيميرو انا صراحه ما كنتش كندير لي نيميرو ديالي فيش، ولكن نتوما ديروهم. لا ليكتور عاوتاني منين كضرب العشرة صافي ساليت ليكسبريسيون اورال غادي نبدا لا ليكتور. غادي نقريها من العشرة حتى العشرة و 45 دقيقه حتى ل 11 للعرب. une étrange conversation bien sûr كندير واش عندي l'approche lecture، واش la première séance، واش l'étude du paratexte ولا étude du premier paragraphe، deuxième paragraphe ولا troisième paragraphe. وعاوتاني جيت للكونجوغازون فاش ضربت ل11 صافي ساليت لا كونجوغازون ديالي. باردون هنايا كانت عندي واحد ربع ساعه ديال لا ريكرياسيون، هي من 11 و 45 باردون من 10 و 45 حتى ل 11 15 مينوت ديال لا ريكرياسيون. وتنبدا عاوتاني مع 11 لا كونجوغازون عندي 45 دقيقه على حسب لومبلو دي طون اللي كانت عاطيانا ليكول.
كنبدا مع 11 وكنسالي مع 11 و 45 دقيقه 45 دقيقه حتى هو. الوغ كنكتب جو كونجوغ لي فيرب فريكون au présent avec nous et vous. عندي la première séance présentation bien sûr كندير la première séance وها انا عمرت الصباح ساليت الصباح ديالي وعمرت كي جورنال ديالي. ندوزو للعشيه. الوغ العشيه كنت كنقري حتى الماط. هنايا كنت كنبدا مع 3 وربع. كان عندي الماط وكنكتب العنوان ديال الدرس اللي عندي. بيان سور ديما نزيد حداهم لان تيطلبها فاش كيجي عندك الانسبكتور يقولك اين الحصه هذه نتيا، واش الاولى واش الثانيه. ديما ندير نيميرو د لا سيونس. الوغ ليكسبريسيون اورال وديما نبقى تنحدد من الافضل فوقاش بديت الحصه فوقاش كتسالى. بحال دابا الماط عندي فيه 30 دقيقه بديت مع 3 وربع 4 الا ربع غادي نسالي، يعني هنايا ندير 15 45. واكسبريسيون اورال بديت عاوتاني مع 15 45 غنساليها مع 16 15. المهم نتوما خلاص لي ماتيير لي ديسيبلين على حساب لومبلوا دي طون اللي عطاكم ليكول هما اللي كتبقاو تحطوا في لوغير. عاوتاني ليكسبريسيون اورال s'exprimer apprendre un vocabulaire les actions لحقاش هنايا كان عندي سي بي. وتندير ديما واش لا بروميير سيونس لا دوزيام اي انسي دو سويت. في لا ليكتور كنحط ديما لي ديسيبلين اللي تيكونوا عندي في لومبلوا دو طون. هنايا لوغير كنفرقوا على حساب لومبلوا دو طون وكنبقى كنكتب العنوان ديال الدرس ديالي بلس واش لا بروميير سيونس ولا كانت عندي لا بروميير سيونس ندير بريزونطاسيون. بحال دابا هنايا بريزونطاسيون دو ديالوغ راه باردون ماشي لا بروميير سيونس. هنايا بريزونطاسيون دو ديالوغ راه كتكون عندي في لا دوزيام سيونس. باردون عاد رديت البال. بريزونطاسيون دو ديالوغ كتكون عندي في لا دوزيام سيونس. في البروميير سيونس كانت عندي بريزونطاسيون دو بوستر. انا نشوفها فين هي. فوالا هي كانت عندي هنايا raconter des aventures étranges. présentation normalement نزيد du poster. présentation du poster. وندوزو لا ليكتور. révision des sons نتوما كديروا هداكشي اللي عندكم زعما. écriture écrire des syllabes avec sur les cahiers. لاكتيفيتي على حساب شنو هي لاكتيفيتي اللي عندكم نتوما. كل خطره بارفوا تيكون ان جو بارفوا تيكون كولورياج كل خطره وشنو تيكون. وهكا غنكون وريتكم اكزامبل كيفاش نعمر كي جورنال ديالي. كنتمنى نكون فتكم كيف ما العاده ومرحبا بالتعاليق ديالكم وبالملاحظات وحنايا هنايا باش نستافدوا كاملين. انا سنعطيكم شي شويه وسناخذ منكم اكيد ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. الى اللقاء.